Complicare la vita. وهي العالية. وهي العالية كي دايرة المهمة. السلام عليكم الكبيدات ديالي، شخباركم؟ توحشتوا هاد، لاباس عليكم؟ واش اخباركم المازات الغزالات؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. توحشتوا اختي هاد الدخلة ما فيهاش جوج، انا بعدا توحشت نغوت داك الغوته ونقول المازات الغزالات. توحشتكم الكبيدات ديالي، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. غبرت غبرت غبرت، انا عارفه راسي غبرة ما بحالهاش. المهم شنو بغيت نقول لكم، سنة سعيدة ليا وليكم والامه سيدنا محمد. غيقولوا لي علاش سنة سعيدة وهي ماشي سنة ديالنا وسيدنا محمد؟ اختي كل واحد كي كيقولها. سنة سعيدة الكبيدات، ليا وليكم ولكافه الناس فين ما كانوا، من جميع الديانات ومن جميع القارات. الله يجعلها سنة خير علينا وعليكم كبيداتي. نتمنى ان شاء الله كل خير للجميع يا ربي، لان اللي كيتمنى الخير للناس ربي كياتيه به. ملكه من هذا الشيء كامل غبرتي علينا، توحشناك. ناري رجعت ورجع هبالها يا اختي. بزاف البنات كتبوا لي في النمرة اللي ديال البيع والشراء ديال البرفانات والحوايج وداك الشيء، ملكه فين غابرات توحشناك. البنات انا راه عندي الانستغرام راه كنشارك فيه كل شيء، غبرت عليكم هاد الغبرة. انا غنقول لكم فين غبرت، غنشرح لكم بزاف د الحوايج. كاين شي حوايج مازال ما جاش وقتها، mais غادي من بعد غادي نشرحها لكم فين غابره، شنو كندير، شنو يعني عادي دهاوي الدنيا وصافي. هادشي اللي كاين. mais واحد الحاجة جالسة كندير فيها ضروري خصني نشاركها معكم، وغادي نشاركها معكم ان شاء الله بحول الله. الكبيدات ديالي غابره كما قلت في دهاوي الدنيا، الله يخلي دهاويها فيها. جري من هنا جري من هنا، دير هادي فعل هادي ترك هادي مع الخديمه. المهم ما غنطولش عليكم، انا راني توحشتكم بزاف. نتمنى ان شاء الله المنارة اختي يكون في العلالي، وتكونوا على خير وبخير. غنخليكم تشوفوا فين غابره ملكه، شنو اللي دايها عليكم، ومن بعد غنرجع باش نهضر معاكم. خارجه في هذا الصباح هذا غادا نقضي شي شغالات، هادشي اللي كاين. خليكم تشوفوا فين غابره وغادي نرجع معاكم. وعندي ما يتقال لكم في هذا الفيديو بزاف، ما رجعتش بيدي خاوية الكبيدات ديالي، عندي ما يتقال فيه. خليكم معايا. خلاتها مولاتها ما تزابيوش اختي، وليدي على ما تزابيوش، ما تمشيوش الكبيدات ديالي، خليكم معايا الالمازات الحرات. ايوا الكبيدات ديالي هادشي اللي بغيت نوريكم فين غبرتي يا ملكه، فين غبرتي. الكبيدات في الاول كنت كنخدم هاد الخدمة هذه اللي هي خدمة الليل، يعني راكم عارفين السكافالي، واللي انا فايته خدمتها في 2017 ل 2018. فيها تماره شوية، والبنات اللي خدامينها راهم عارفين شنو هو، لان لقيت متتبعات ديالي بزاف اللي خدامينها فاش حطيت في الانستغرام. كتكون فيها شوية ديال تماره، وخاصك تكوني ال manualità فيها السرعة شوية، تكوني يدك ويد الخدمة. هادشي اللي عطى الله الكبيدات ديالي. والحاجة اللي خايبة فيها هو الليل البنات، خدمة الليل صعيبة شوية، كيتقلبوا لك الهرمونات ديالك، ما كتبقايش تنعسي مزيان. يعني راكم عارفين النعاس ديال النهار بالخصوص اللي عندها مسؤولية ووليدات، والله يحسن العوان. هادشي اللي كاين. فخليت داك الخدمة الكبيدات ديالي ومشيت لخدمة النظافة، رجعت لخدمة النظافة. حتى هي زوينة، علاش لا، واخا فيها ساعات قليله، بعض المرة كتزيدي سويعات بعض المرة. المهم الانسان كيتعاون، يدرق حاجة بحاجة. غتقولي لي ملكه علاش ما مشيتيش خدمتي في الشركة؟ خدمة الشركة البنات انا ما بقيتش قاده عليها، ما نكذبش عليكم. انا من نهار جيت لهاد البلاد وانا في تماره، اللهم اختي خديمه على قدي اللي غنتعاون بها وصافي. وراكم عارفين شوية البيع والشراء، شوية هادي طاطاشي، راكم عارفين اللي كاين. ما غنحتاجش نقول لكم، الانسان كيلبق المعيشة والحمد لله، كيحمد الله على اي حاجة، المهم كيجيبها بالحلال، هذا هو الاهم. والحاجة واحدة اخرى اللي غبرتني عليكم الكبيدات ديالي هي ياسين مسكين، الله يحفظ لكم وليداتكم، كان تهرس من يدو. ايوا وبقيت خايده معاه واحد الايامات. هادشي اللي كاين كبيداتي ديالي كبيدات الالمازات. هادشي اللي كيوقع لي انا في التسجيل ديال الفيديوهات. كنبدا الفيديو كتديني شي حاجة ما كنكملكمش. المهم هانتوما شفتوا فين غبرت عليكم، غير الخدمه، تماره، ياسين مسكين كان تهرس من يدو، يعني كاع داكشي اللي داز، الله يحد الباس. هادشي اللي غنقولو. الخدمة مع كنت كنخدم في الاول الليل، من بعد قلبت النهار، ولكن الصباح بكري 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 بكري، ومن نص الليل تقريبا كيمشي. هادشي اللي عطا الله. ياسين كنتهرس، بقيت خايده معاه. البيع والشراء البارفانات، كتجي للدار كديري باكوات، طاطاشي، فعل شي تركشي. هادشي هانتوما شفتوا، وريتكم الخدمة شنو هي. بالنسبة للبنات اللي باغيين يقلبوا على خدمه، في الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله غادي نهضر لكم على هاد مسالة الخدمة هذه. غادي نعطيكم فين تقلبوا على خدمه، وحتى اللي باغا تخدم معايا مرحبا بها. المهم اش بغيت نقول لكم الكبيدات ديالي، صافي بحكم كما قلت لكم سنة سعيدة الله يجعلها عليا وعليكم بجميع المتمنيات. بحكم ان هذا النهار ما عرفتش واش نحط لكم الفيديو حتى الغدا، هذا النهار اخر نهار في السنه. صافي مور ما قضيت داك الشغل اللي كان عندي الصباح، دزت للسوق تما خديت شوية بطاطا قصبيه، راكم عارفين ملي كتمشي للسوق. خديت واحد شوية ديال الزيتون اللي خاصني ندقو نجربو، ما عرفتش كي غيصدق. خديت القناريه. المهم راكم عارفين داكشي ديال المغرب كتلقاه في السوق، النعناع، الشيبة، القزبر، داكشي. المهم صافي كبيداتي مشيت للدار. الا قلت لكم باش تغديت غتموتوا عليا بالضحك، يعني الا ما لقيتش الوقت باش نصور لكم. مشيت للدار البنات، شديت جوج فليفلات من هذوك اللي جبت، الفلفله الغزالة داك الكبيرة الزوينة بحال اللي كنقليو حنا في المغرب. شديتهم حشيتهم في الشوايه، رشيت عليهم شوية ديال الزيت في شوية ديال الضو، عرفتوها القلايه اللي كنقول لها انا القلايه، كنقول لها القلايه. البنات كيبقاو يضحكوا عليا، سناني مسخين لان دابا عاد خديت القهوة مع سميتو، فكيبقى لك داكشي نسنان. هذا هو الخايب ديال ال Hollywood smile. المهم باش تغديت، شديت داك الفليفله شويتها، نقيتها، قطعت عليها تويمه، حكيت عليها تويمه، درت عليها شوية ديال الحامض، ودهنت الفرماج في الخبز، ودرت عليه داك الفلفله هكاك، وتغديت اختي. الله يخلف ويجعل البركه. شوفوا راه البساطة عيشوها كما جات، ما تعقدوش الامور. صافي كبيداتي تكيت واحد 10 دقائق وانا نتفكر، ماشي تكيت 10 دقائق، دخلت في النعاس نص ساعه. الصراحة الله باش ما تكذبيش عليك، كنحس بالذنب الا كذبت عليكم. صافي كبيداتي وانا نتقعد قلت مليكة اليوم حالين غير حد 6 العشية سوبر ميركاتوات، وانا خاصني نزيد نتقدى شي حوايج لان باغا ندير عشيوه في الدار، راكم عارفين. المهم كلشي غنشاركو معاكم. باغا ندير عشيوه في الدار وناخذ واقيلا حليوه. هذوك اللي غيجيو يقولوا لي ويلي كتحتفلي، انا ما كنحتفلش براس السنة كي كتفكروا فيه نتوما الكريسماس، لان داز النطالي ديالهم. انا كنحتفل ببداية سنة جديدة وكنسدوا واحد السنة اللي تعلمنا فيها بزاف، اللي شفنا فيها بزاف، اللي دازت باحزانها بافراحها بكل شيء، كنسدوها ونبداو سنة جديده. فكنديروا داك الجليسه هكا مع وليداتنا مع كلشي. راه حتى في المغرب ما بقاوش انا كيساليو معايا هذوك اللي كيجيو بقاو يتعقلوا ويديروا فيها ما عرفت شنو، هي راه دايرة داك الشيء في دارها. والله الله يعين الشيطان اختي، تصالحوا مع نفوسكم شوية وكونوا واقعيين. المهم ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. صافي الكبيدات ديالي، نط لبست حويجاتي كما شفتوا، بدلت عليا الكاسكيطه. عرفتوا علاش؟ راه ماشي الكاسكيطه حيت زعما كنت دايرة كاسكيطه وبدلت الكاسكيطه، لانه شعري موسخ. انا ملي كيكون شعري موسخ كندير الكاسكيطه. باغا ندير الصباغه فما بغيتش نغسلو البارح، قلت حتى نصبغ اليوم وعاد داك الساعات نسميتو وعاد داك الساعات نغسلو في مره. اش بغيت نقول لكم الكبيدات، جيت للفانيلا. البنات اللي هنايا في ال zone راهم غيعرفوا الفانيلا. ويلي ويلي طوموبيلتي مسخه. جيت للفانيلا كما قلت لكم على الخدمة ما كنلقاش الوقت. جيت للفانيلا شربت قهيوه، خديت مع داك الدولتشي من عندهم. صافي غادي ندوز للجهة الاخرى نشوف الحليوات اللي حاطين وداك الشيء، وغادي نمشي نتقدى البنات. مازال حيره شنو غندير للعشاء. عندي القناريه، عندي بطاطا قصبيه، عندي داك الشيء. كنت باغا ندير مريقه الصراحة الله، لان راكم عارفين حنايا ديما الماكلة السريعة بالزربه بالزربه بالزربه. فالنهار اللي كتكوني باغا تجلسي فيهم ريلاكسيه وداك الشيء كتبغي ديري مريقه. قلت انا راس السنة ندير شي مريقه زوينة ولا ندير شي دجاج معمر ولا شي حاجه، مازال ما عارفاش. بغاو الحوت اختي، بحال والو نمشي ناخذ الحوت. المهم خليكم معايا، داكشي اللي درت غنشاركو معاكم كبيداتي، خليكم معايا ما تمشيو فين. وفي اخر الفيديو عندي ما يتقال لكم البنات، علاش مليكة ما بقاتش كتبين المشتريات كبيداتي. غادي نشرح لكم في هذا الفيديو هذا علاش ما بقيتش كنشري المشتري، علاش ما بقيتش كنشري الحوايج بزاف، وعلاش ما بقيتش كناخذ التخربيق بزاف، فين كنخسر فلوسي دابا في عوض ما كنت كنخسرهم في الحوايج. هادشي بغيتكم تستافدوا منه في السنة الجديده، الكبيدات ديالي. في هذا الفيديو غنقول لكم بزاف ديال الحويجات، خليكم معايا ما تمشيو فين عاود. Fjord. واعرات. المهم الكبيدات ما بقاتش اختي في شنو كيفاش علاش حاطين الطبلة ولا كيفاش دايرين ليها، اش حاطين فيها، واش حادقه ولا لا، ومولاتي وسمقتيها وتولتيها وخلقتي السعادة لراسك، هذا هو الاهم. اما الطبلة اختي حطيتي على طبله برجليها ولا حطيتيها ملبقه، المهم دايرة طبله. صافي كبيداتي كما قلت لكم في الاول مازال مرونة. شوفوا مليكة روينتها يا اختي، شوفوا البنات كل شيء كيجي مع الوقت. وصلت لذاك المرحلة ديال خليها في يد الله وربي كيسر الامور من عنده، هادشي اللي كاين. جيت اختي بقيت خايده في التماره. ويداتي لا والو، غا مليكة خارجه طرطق داكشي دراس العام. نوريكم كي خارجه، بيجامه وصنداله وزيف حياتي وشعر با فوق منه عادي وبريكه في يدي والقنبول. كبيدات ديالي اش بغيت نقول لكم، شوفوا الانسان السعادة كيخلقها لراسو، لان السعادة في هذا الوقت قصاحه اختي باش نلقاوها غمزرعه. الله يجعلها سنة سعيدة عليا وعليكم وعلى ام سيدنا محمد يا ربي، باش كتمناو. والطموح الطموح الطموح ثم الطموح، وان شاء الله هذا العام غيكون عام الخير ان شاء الله يا ربي. اي واحد كيتمنى شي حويجه. ايوا صافي اختي تعشينا، جيت من برا بقيت خايده، راكم عارفين الدليل على انني بقيت خايده، راني بزيف حياتي، باقا بزيف في حياتي، جدات في حياتي في دماغي، في دماغي زوينات في دماغي. ايوا بديت اختي كنوجد في داك العشاء، غسل الحوت ديال راكم عارفين مع الكوزينة ما كايناش، ضروري ها هما بداو يفرقعوا، ضروري كتبقاي غادا جاية هز الماء رد هادي غسل الحوت صاوب فعل ترك. ايوا اختي مشيت نشري الحوت، غنعاودها لكم، قلتها للبنات في الانستغرام غنعاودها لكم بحال الخريفيه، بحال الخرافة، ما عرفتش الخريفيه، غنعاودها لكم بحال الخرافة. اختي الشياط وانا ري حاولوا علينا، خلاتها واحد المتتبعه ديالي قلت لهم والعذاب والحوت غالي، قالت لي والعذاب ديري عديسه راه كيجي بالرزق. قالت لي مالك سيري طيبي العدس. ناري عرفتوا داك القضية ديال الدراري ملي كيقربوا للعافيه كنقول لهم احتشه، هي اللي داروا لنا حنا الحوت في الطاليان، تقربي الحوت تقولي احتشه. حق الله العظيم الغلا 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 البنات. لاباس مشيت لل Hiper، البنات اللي هنايا راهم غيعرفوا، لقيت فيه الرخا شوية ماشي بحال ال Conad و Gigantti وداكشي. ايوا اختي لا اله الا الله، Conad بعدا غريب داكشي بزاف كاع. المهم خليكم معايا نفرقعوا وعاد نكمل معكم الفيديو. كلشي غتفرقعي راه حنا مفرقعين من عند الله. صافي الكبيدات ديالي كما شفتوا مشينا طرطقنا، المهم تعشينا. المهم الانسان كيخلق اجواء وصافي باش كيدير السعادة ليه ولوليداتو. هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي، والله يجعلها عليا وعليكم سنة الرزق وتيسير يا ربي، يا ربي تعطينا من هذيك الفيولا شوية يا ربي يا ربي. غاشي 100 منها اختي تقاد الامور. قول لي واختي اللي طلبها يطلبها كبيرة. كبيده ديالي، قلت لكم في هذا الفيديو هذا غنهضر لكم على واحد الموضوع اللي اجلته الفيديو الجاي. المهم باش ما نبقاش نغبر عليكم، انا مع التسجيل مؤخرا رجعت كنبدا الفيديوهات وما كنكملهمش. عرفتوا البنات هذه المدة اللي غبرت عليكم فيها راني شحال من فيديو درت وما كملتش. غادي نخليكم على خير ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله.